السلام عليكم الاخوان، كي راكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ اليوم الاخوان هاد الشقة جات في الاندلس 3. هذاك الاخوان هي الطريق ديك المحطة ديال الكيران ولا ديك اللي من تمشي للرومبا ديال المطار. فيها جوج بيوتا، صالون، كوزينه، حمام. السكنة ما عمرها تسكنات، باقا جديدة الاخوان. الطابق الثاني. الثمن الاخوان 32 مليون. هادو اندلس 3 طنجه. ديك البرودة اللي جيت التقشره اللي جيت تشراجم مع الاخوان، هذيك غير السكنة ما عمرها تسكنات وعلى حسب الشتا وصافي. اما السكنة كما تشوفوا نقية، خصها شوية الصباغه وصافي. الطابق الثاني، المساحة 50 متر، الثمن اخوان 32 مليون. مرحبا بالجميع ولا فيديو اخر ان شاء الله، واللي مهتم مرحبا الاخوان. والسكنة مشمشه نهار كامل. مرحبا بالجميع.